في زمن كليم الله موسى عليه السلام. وبينما كان بنو إسرائيل يعيشون حياتهم اليومية، كانت القلوب تخفي ما لا تبديه العيون. كان فيهم شيخ طاعن في السن، آتاه الله مالا وفيرا وذهبا كثيرا، لكنه لم يرزق بولد يرثه. وفي ليلة ظلماء غاب فيها القمر، وسوس الشيطان بفكرة شنيعة، فكرة ستقلب حال بني إسرائيل رأسا على عقب. تسلل شاب إلى مخدع الرجل العجوز لم يخش الله في شيبته، وبضربة غادرة أنهى حياة الشيخ، وسقط الجسد بلا حراك. ظن القاتل في البداية أن الأمر انتهى هنا، لكن دهاءه الشيطاني وسوس له بمكيدة أخبث. فكر قائلا: إذا وجدوه مقتولا في بيته ربما تحوم الشبهات حولي. حمل الجثة تحت جنح الظلام وسار بها مسافة بعيدة حتى وصل إلى قرية لأحد أسباط بني إسرائيل، وقيل قرية مجاورة. فألقى الجثة أمام أبوابهم وعاد إلى بيت العجوز يمسح آثار الجريمة. تنفس الصبح وخرج الناس لمعاشهم، فإذا بهم يصطدمون بفظاعة المنظر: شيخ قتيل مدرج بدمائه ملقا في الطريق العام. لم يمر وقت طويل حتى جاء ابن أخي القتيل، شق ثيابه يبكي ويصرخ بأعلى صوته: لماذا تركتنا وحدنا في هذا العالم القاسي؟ قتلوك ظلما يا سندي. اشتعلت النار في الهشيم. جاءت عشيرة القتيل يطلبون الثأر، وخرج أهل القرية المتهمة يدافعون عن أنفسهم ويقسمون بالله ما قتلوه ولا علموا له قاتلا. ارتفعت الأصوات وسلت السيوف وتطاير الشرر من العيون. كادت تقع مذبحة عظيمة بين أبناء العمومة، وحرب لا تبقي ولا تذر، لولا أن نادى رجل حكيم فيهم: يا قوم، علام تقتتلون وتفنون أنفسكم؟ توقفوا، دعونا نذهب إلى موسى، عسى أن نجد جوابا عنده. توجه كبار القوم نحو نبي الله موسى عليه السلام. كانت العيون معلقة به والأنفاس تلهث نحوه. وقفوا بين يديه موقف الضعيف المحتار وقالوا: يا نبي الله، لقد عجزنا وعجزت عقولنا، قتيل بيننا لا ندري من قتله، والتهمة تتنقل بين القبائل، والشر يكاد يقع، فادع لنا ربك ليخرجنا من هذه الظلمات ويبين لنا من هو القاتل. ذهب موسى عليه السلام مع القوم إلى القرية، وهناك توجه بقلبه وجوارحه إلى السماء يسأل ربه الفصل في هذه المعضلة. جاء الوحي وقال لهم موسى أمرا لم يكن في حسبان أحد. لم يقل لهم القاتل فلان، ولم يشر إلى قبيلة بعينها، بل نطق بكلمات نزلت عليهم كالصاعقة: إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. تبادل القوم النظرات بذهول. بقرة؟ ما علاقة البقرة بجريمة القتل؟ هل هذا معقول؟ ما الذي يقوله؟ ما علاقة البقرة بالقتيل؟ ظنت عقولهم القاصرة أن موسى يتهرب من الجواب، أو أنه وحاشاه أن يفعل ذلك، أنه يسخر منهم في هذا الموقف العصيب. فقالوا بلهجة جمعت بين الغضب والاستنكار: هل تسخر منا يا موسى؟ ما علاقة البقرة بجريمة القتل هذه؟ فجاء رد موسى حازما صارما، ملؤه الأدب مع الله ومعرفة بمقام النبوة: أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين، فالسخرية من الناس ليست من شيم الأنبياء ولا من صفات الحكماء، إنه أمر الله، مهما بدا لكم غريبا ففيه الحل وفيه الدواء. وكان الواجب عليهم في تلك اللحظة أن يذهبوا إلى أقرب مرعى ويأخذوا أي بقرة مهما كان شكلها أو لونها،
فيذبحوها وينفذوا أمر الله، وكانت ستكفيهم وتنتهي القصة. لكن سبحان الله، هذه طبيعة بني إسرائيل، طبيعة الشك والجدال والمماطلة. قرروا أن يعقدوا الأمر على أنفسهم، فبدأت رحلة الأسئلة التي ستكلفهم غالياً. قالوا لموسى بتعنت: ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. أي بقرة تقصد؟ لو تخبرنا ما هي هذه البقرة التي تتكلم عنها. فدعا موسى ربه فجاء الجواب. قال لهم: إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، أي ليست عجوزا هرمة، وهو المقصود بالفارض، ولا صغيرة لم تلد، وهو معنى بكر، بل هي وسط بين هذا وذاك، وهي العوان. ثم نصحهم موسى لينهي الجدال: فافعلوا ما تؤمرون. هل اكتفوا بهذا الجواب؟ هيهات هيهات، بل زاد فضولهم وزاد معه عنادهم. لكن عندنا مزيد من الأسئلة يا موسى. فانتقلوا لسؤال آخر ضيقوا به الخناق على أنفسهم أكثر وأكثر. عادوا يسألون وكأنهم يبحثون عن عذر لعدم التنفيذ: ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، وكأن اللون هو المشكلة. لكن الله أراد أن يعاقبهم بتعنتهم، فجاء الوصف بصفة نادرة قلما توجد في الأنعام. قال موسى: إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. لم تكن صفراء عادية، بل صفراء فاقع لونها، أي شديدة الصفرة والصفاء، كأن شعاع الشمس يخرج من جلدها. جميلة المنظر، من رآها أعجب بها وسرته رؤيتها. لقد بدأ الأمر يزداد صعوبة وهم لا يدركون أين سيجدون بقرة بهذا اللون العجيب. بقرة صفراء؟ هل سبق ورأيتم بقرة صفراء لونها فاقع؟ ظن موسى عليه السلام أنهم سينطلقون فوراً للبحث عن البقرة الصفراء، لكنهم عادوا إليه بوجوه تملأها الحيرة. قالوا: يا موسى، البقر الأصفر كثير، وقد التبست علينا الصفات، لم نعد نميز المطلوبة من غيرها. ثم نطقوا بكلمة واحدة: لولاها ما اهتدوا إلى البقرة أبداً، ولضلوا في بحثهم إلى الأبد. قالوا: إنا إن شاء الله لمهتدون. جاء الوحي الإلهي، وصف دقيق لا ينطبق إلا على بقرة واحدة في الأرض كلها. قال موسى: إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. كانت الشروط صعبة جدا. أولا، لا ذلول تثير الأرض، ليست مذللة للعمل، لم يوضع عليها المحراث قط، لم تحرث أرضا. وثانيا، لا تسقي الحرث، لم تستخدم أبدا في الساقية لجلب الماء، أي أنها بقرة مدللة حرة تعيش في البراري. وثالثا، مسلمة خالية تماما من العيوب والأمراض. وأخيرا، لا شية فيها، لونها أصفر خالص، ليس فيها نقطة واحدة ولا شعرة واحدة من لون آخر، لا بياض ولا سواد. شقوا على أنفسهم بكثرة السؤال، فكانت هذه النتيجة: مواصفات صعبة للغاية. في زاوية أخرى من زوايا بني إسرائيل، بعيداً عن صخب الجريمة والجدال، كان هناك بيت فقير يعيش فيه شاب يتيم مع أمه العجوز. قصة هذا البيت عجيبة، فقد كان رب الأسرة رجلاً صالحاً تقياً، وحين حضرته الوفاة لم يكن يملك من حطام الدنيا إلا عجلاً صغيراً.
أخذه الرجل الصالح إلى غابة كثيفة الأشجار، وقال مناجيا ربه بقلب موقن: اللهم إني أستودعك هذا العجل لولدي حتى يكبر. ومات الرجل، وبقي العجل في رعاية الله يكبر ويترعرع في الغابة، وحشيا لا يقدر عليه أحد، لكنه محفوظ